السلام عليكم حجي. عليكم السلام. حجي، منين حضرتك؟ من الحمزة الشرجي. اهلا وسهلا، شنو الكرامة صارت وياك؟ أنا بي 4 جلطات وذبحة، وعجزت الأطباء من عندي. ما يعني ما خليت لا بغداد لا ديوانية لا سماوة لا نجف لا حلة، ما خليت. عجزت الأطباء من عندي. وجيت من الكاظم أبو الجوادين أبو الحوائج، شربت نسخة من بابا وجيت. وجيت الشريفة سوت لي عملية، يعني بسرعة سوت لي عملية، وبعد المسل لسه موجود العملية مال شريفة شلون العلوي. سوت لك بالمنام شلون؟ واني يمها يم شباكها، اجيت ذبيت شيلتي. ذبيت الشيلة على الشباك، الظهر جيتها. قلت لها يا شريفة نخوة الظهر ما منها عذر. وجيت ليها وشمرت شيلتي على الشباك، اني مثل الغفيت على الشباك. واحس ان اكو شيء ندشني جوا ثدي. وسويت له عملية ولسه مسن العملية بعدها موجود. يعني حالي. اثر موجود؟ اي موجود، حتى العملية الخيط موجود اثره. ما شاء الله. والله العظيم مشكورة للشريفه بنت الحسن. وخلف الله على الله وشريفه بنت الحسن. زين الاطباء قالوا لك تسوي لك عملية لو ما قدروا؟ قالوا ما نسوي لك. ليش؟ رجعي، لان انت يعني بيك 4 جلطات وعندك ذبحه وعندك ضغط وعندك سكر وعندك انسداد بالشرايين. هسه رجعت من ورا ما جيت للشريفه، رجعت للدكاتره، كل من يقول لي الحمد لله والشكر انت زينة وصحتك زينة بصحة جيدة، ما عندك شيء متحسنة. والانسداد؟ والانسداد انفتح، والجلطه قال يعني هيك ما بيك، يعني جلطة ما عادية. قالوا لك منو فتحين؟ ما انا اريد، انا جيت اليوم للشريفه بنت الحسن. سوت هي عملية، واليوم عمليتها الكبرى الثانية اسويها لي. واريد ارجع للدكاتره وتخبرني الدكاترة وتقول لي ما بيك شيء، بعد اجيب لها ذبيحة واذبحها هنا وكل عين تشوفها، واقول هذا شنجار العلوية بنت الحسن، شريفه بنت الحسن. والحمد لله والشكر، واشكر رب العالمين، واشكر بفضل الله واهل البيت وفضل ابو فاضل العباس والحسين عليه السلام وشريفه بنت الحسن والكاظم ابو طلبه ابو الحوائج. اخذني ابني خلاني بباب الكاظم، قال له انا مجد من عندك امي يا الكاظم. ما قصر الكاظم. حجية زين انت من جيت لهنا بالشباك وفيتي؟ والله ماني واعية بوعيتي، والله وعطاها شريفة بوعيتي. يعني ما شفت؟ بوعيتي هيك قلت على الشباك، وهيك الواحد اجى جاب له يعني شيء سواه ببطنه منه. بوعيتي جيت منها لا عشاء ولا ريوق ولا غدا، وصلت لها لاني نمت قلت لهم تعالوا شوفوا العملية مال شريفه بدون ما اشوف. يعني هسه الاثر موجود؟ والله الاثر موجود، هذا موجود جوا ثدي، ما اقدر اطلع يعني. اكيد. الاثر موجود مال العملية مال شريفه، والشكر الى شريفه بنت الحسن. الاطباء ما سالوك من سوالك عملية رحتي؟ ما رجع، كنت علاجي ببغداد، اداوم انا ببغداد، علاجي من بغداد. ما رحتي له بعد؟ ما رجعت من هذا من جيت لشريفه بعد ما رجعت. بعد ماكو داعي. ما رجعت، وان شاء الله بفضل الله. هي طبيبة بفضل المعلومة. الله واهل البيت، بفضل الله واهل البيت. زين الحمد لله والشكر. اليوم جبت 100,000 خليتها بالشباك. موفقة ان شاء الله. وهاي قطعة السيدة شريفة عليه السلام، هاي شريفة بنت الحسن، والحمد لله والشكر، ونطلب الرحمة من ايدهم من رب العالمين ان شاء الله. دعي للناس المرضى. كل مريض او كل مستحق. وللحشد الشعبي ولولاداتنا اللي بالجيش. الله يحفظهم ويسترهم. الله يحفظهم ويسترهم بجاه أمة محمد، بجاه أمير المؤمنين. يحفظ للطلاب كل مريض. خطية عندهم. وللطلاب، للي ما مكمل دراسته وللي مكمل دراسته، ويحفظ أمة محمد واحنا من عرضها. موفقين. بجاه شريفة بنت الحسن وتحفظكم يا يمه. الله يوديك، موفقين إن شاء الله. بعد قلبي. الله.